لا يشرفني مرة أخرى أن أدخل هذا البرنامج، ولذلك بعد إذن حضرتك أنا سأنسحب حالا من هذا البرنامج قبل ما تنسحب، احتجاجا على هذا الكلام، قبل ورفضا لأن أكون موجودا في مبنى منع منه الشيخ حازم أبو إسماعيل. وإن لم تكن الثورة وصلت إلى التلفزيون المصري فستصل إلى التلفزيون المصري قريبا، وستصل إلى كرسي معالي الوزير قريبا بأسرع مما يتخيل. السلام عليكم. أرجو دكتور حضرتك أنا معذرة، ده تعاطف معاك مش عفوا، أرجو أنك تفهموا على هذا المعنى. السلام عليكم. هذا هو الموقف، هذا هو الوضع، هذا هو ما حدث، هذه هي صورتنا أمام الناس، هذه صورتنا أمام شخصيات اليوم تعتبر من الشخصيات المرموقة في المجتمع المصري. هي دي الصورة اللي قدام تيار كامل.